بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أحيي الحضور الكريم تحية إسلامية مباركة وأقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. موضوعي كما سمعتم بعنوان القيم اللغة العالمية لتدبير الأنساق البيئية. ولكن قبل أن أبدأ بتحليل هذا العنوان ولو شيئا ما، أريد أن أعقب على كلام سمعته من زميلي الأستاذ محمد النصري في حول أهمية القيم، وأن عدم التأليف في القيم لا يعني غياب القيم، بل القرآن الكريم كله قيم، النبي صلى الله عليه وسلم كله قيم. فلهذا غياب التأليف لا يعني غياب هذه القيم، مما يستدعينا هذا إلى سؤال آخر معرفي، وهو كيف ننشئ هذه القيم فيما غاب في التراث. يعني هذا سؤال نقدي قوي جدا في مراجعة التراث الإسلامي الزاخر الذي نفتخر به ونعتز به، ولكن هذا لا يعني أننا نملك إضافات قوية جدا من الاستمداد العلمي والمعرفي القوي جدا من النص القرآني الكريم ومن سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وعلى كل حال سيظهر هذا المنهج القيمي كما سأتكلم عنه بحول الله عز وجل. وأبدأ بسؤال: كيف يمكن اعتبار عالمية القيم في الرؤية المعرفية القرآنية؟ وهنا تلتقي القيم الإسلامية مع المعرفة الاستدلالية. نموذجا معرفيا، هذا هو الباراديغم الجديد الذي نريد أن نؤسسه في بناء علم القيم وعلم الأخلاق لتجاوز أزمات الأنساق البيئية. إنه سؤال إشكالي يستوجب الوقوف على العقل الأخلاقي العالمي، وما علاقته بالقيم العملية القرآنية، وذلك أن الأخلاق الفلسفية تصورات نظرية لسلوك تجاري، لأن هذه الفلسفات التي تتكلم عن الأخلاق هي منطلقة من واقع وتعقلن هذا الواقع وتجعله هو المعيار. فلهذا هي تصورات نظرية لسلوك تجاربي يراد له أن يكون معيارا. فالمذاهب الأخلاقية كالنفعية والسلوكية والوظيفية وإلى ما غير ذلك من نظريات تتخذ الواقع المراد تغييره مرجعا للقيم باعتبار ما هو كائن، في حين أن القيم الأصيلة الفطرية هي المعيار الكلي الذي يتوجب تنزيله في الواقع دون إغفال للواقعية. وهذا يحتاج إلى تفصيل، ولكن الوقت لا يسمح بذلك. وعلى هذا لا يصح منطقيا أن يتحكم الكائن المتغير معيار المطلق الأحسن الذي ينبغي أن يكون. تلك هي الإشكالية التي أريد فحصها من خلال المنهج القيمي المعرفي ونظرية الأنساق العامة التي تأخذ باتجاهين رئيسين: الاتجاه التحليلي والاتجاه الكلي الشمولي، ومن مفاهيمها التوازن والتفاعل. ربما إن تبقى لي الوقت سأبرز هذين المفهومين. وتندرج علاقة المنهج القيمي بالأنساق البيئية ضمن سياق الوعي المعرفي بأزمة القيم وأزمة البيئة وتبادل التأثير السلبي بينهما. سمعنا في المداخلة السابقة بعض المؤشرات عن الأزمة البيئية، لكن لم نسمع عن الأزمة القيمية وما تنتج من هذه المصائب البيئية التي تعددت مشاربها وتعددت أنواعها، يعني في الأرض وفي السماء وفي الإنسان. ويصلح تقديم، يعني في سياق بيان هذا الوعي، منظمة اليونسكو يعني أصدرت كتاب بأزمة القيم وعلاقتها بالعولمة،
يعني كتاب بعنوان القيم إلى أين في محاورات القرن 21. هذا مترجم وشارك فيه عدد من الباحثين، يعني من الفلاسفة ومن يعني المهتمين بعلوم متعددة. يعني أذكر منهم على سبيل المثال يعني الفيلسوف جاك ديريدا وبول ريكو، كذلك يعني محمد فاركون وغيرهم من الباحثين. لكن قراءتي لهذا الوعي الملاحظ عليه هيمنة المرجعية الغربية المعرفية والمنهجية في تحليل أزمة القيم وسياقها الحضاري. إذن سأحاول دراسة إشكالية الموضوع من المنطلقات الآتية. المنطلق الأول: علاقة القيم باللغة والعالمية، يعني كيف يستقيم القيم نقطتان اللغة العالمية. المنطلق الثاني: القيم البيئية في الفكر الغربي ونواقض البناء أو نواقصها. والمنطلق الثالث: الإصلاح البيئي وتأسيس نظرية القيم البيئية من الرؤية المعرفية القرآنية. ويعني أذكر إن لم يعني يسمح لي الوقت يعني الملخص، وهو أنني أنادي بإرجاع المركزية إلى الله بدل المركزية إلى الإنسان. يعني السائد في الفلسفات أنها ركزت على الإنسان وأنتج ما أنتج، فلذا حان الوقت إلى تغيير الباراديم، هذا الذي يعني تغيير النموذج المعرفي في العقل الإنساني لإدماج رؤية أخرى أو مكون آخر نستطيع به أن نؤسس نظريات تجديدية في الإصلاح البيئي المتعدد كما سنرى. إن أقول كلمة في المنطلق الأول: علاقة القيم باللغة والعالمية. أقول إن الإنسان كائن لغوي، وأقول هو كائن قيمي، فبالمنطق اللغوي يدرك الحياة، وبالمنطق القيمي يعيش الحياة. وإذا فقدت هذه القيم تفقد روح هذه الحياة. ومن هنا كان التعالق بين اللغة والقيم. فاللغة قيمة من حيث إنها فعل أخلاقي، وكانت القيم من حيث إنها ضرورة تواصلية وتحاورية لتحقيق البعد الغائي من الوجود الإنساني، وهو الاستخلاف ومقتضياته العقدية والعملية. ولما كان الاستخلاف خطابا عالميا للتحقق في مجاله الأرضي، ولا أقول المجال الطبيعي، يعني أن هذا مصطلح آخر أنشئ في سياق الباراديم المهيمن حاليا، كانت القيم لغة عالمية تشكل نظاما من المبادئ المعيارية التي بها يتم وزن استقامة الفعل الإنساني في سلوكه العالمي وتحقيق مضامين ذلك الاستخلاف ومقاصده الوجودية. وتتأصل عندي عالمية النظام القيمي على قاعدتين. القاعدة الأولى: الفطرة، من حيث إنها عبارة عن الهيئة الخلقية والروحية التي انطوت عليها نفس الإنسان، والتي توصله إلى معرفة عبودية للخالق. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وفطرة هنا بالمناسبة ديال بين قوسين، وإن كانت ستقبلون من أختي تا مبسوطة هنا في هذه الآية فيها اسم القرآن، لها دلالة قوية جدا. يعني الوقت لا يسمح، ولكن هذه الإشارة مهمة جدا لمن أراد أن يبحث. فالدين الحق مركوز في الهيئة الداخلية الأصلية التي خلق عليها الإنسان، وجوهرها هو الذي يحافظ على صدقية القيم الأخلاقية التجريبية في الواقع التاريخي للإنسان. وحينما تغيب هذه الهيئة وتعتبر منهجا غير علمي، تغيب مجموعة من المعايير المرشدة للإنسان في فعل الخيرات وترك المنكرات، ترك الفساد، وترك المنكرات والفساد في فعل المنافع ودفع المفاسد، في جعل الحق مزهقا للباطل. القاعدة الثانية: المقاصد الشرعية الكلية.
الموافقة لتلك الهيئة الداخلية الأصلية من حيث تأصيلها في الإنسان الميزان الترجيحي بين المصالح الحقة والموهومة. ولذا كانت المقاصد الكلية الضرورية للاستخلاف البشري والعمراني التمكيني قيم فطرية عالمية. قال الآمني: المقاصد الخمسة التي لم تخلو، لاحظ هذا هو الشاهد عندي، المقاصد الخمسة التي لم تخلو من رعايتها ملة من الملل ولا شريعة من الشرائع، وهي حفظ الدين والنفس والعقل والنسل والمال. فإن حفظ هذه المقاصد الخمسة من الضروريات، وهي أعلى مراتب المناسبات. إنما يهمني هو أنه لم تخلو من رعايتها ملة من الملل. وسيقول إن التمايز. فهذه المقاصد قيم أخلاقية عالمية ومشترك إنساني لا تستقيم الحياة إلا بها، بحيث إذا فقدت لم تجد الحياة إلا على فساد كما نرى. فكل الملل والأديان والنظريات الفلسفية تعمل بتفاوت ما على المحافظة عليها، لكن التمايز إنما يحصل بالصدقية والإعجاز والبراءة من الانحراف. هذه الشروط الثلاث، وهي القواعد العلمية المتوفرة في الوحي القرآني. ولذا كانت قيمه محققة للتي هي أقوم في صلاح الإنسان وصلاح مجال استخلافه الأرضي وصلاح العلاقة المعنوية بينهما، وهي الاستخلاف. يعني كان المستخلف الله سبحانه وتعالى، والمستخلف الذي هو الإنسان، ومجال الاستخلاف هو الأرض، والعلاقة المعنوية هي الاستخلاف. هذه العلاقة الرباعية ينبغي أن نفهمها، ولها مدخل في بناء المنهج القيمي. ويتبين من خلال هذين القاعدتين الفرق بين القيم الكلية الثابتة من حيث خيالاتها في الحياة الإنسانية والقيم الواقعية النسبية. يعني بعضهم يقول الأخلاق نسبية، فنحن نريد أن نميز بين الثابت الأخلاقي والنسبي الأخلاقي، والتي تسدد والقيم الواقعية النسبية القابلة للتغير والتي تتسدد عمليا بالأولى. فالنسبية الأخلاقية متعلقة بالتطبيق التاريخي، بينما الكلية الأخلاقية متعلقة بالتأصيل المعياري لمسار التاريخ. إن المجال الأرضي تعبير شمولي يفيد نسقا بيئيا متكاملا من حيث كونه مسخرا بالجعل لتحقيق علاقة عوالم متعددة وبالأحياء وبضرورة العيش وشروطه. إنه أنساق كلية لا تدرك إلا كليا، ومدخل إدراكها الرؤية المعرفية التسخيرية. قال سبحانه: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. فالنسق البيئي يتعدد مدلوله بمدلول مكوناته نحو البيئة الإنسانية والبيئة الاجتماعية والبيئة الزراعية والبيئة الصناعية والبيئة العلمية والبيئة الثقافية إلى غير ذلك، وتتداخل في تعريفه العلوم الكونية والعلوم الإنسانية، بحيث إن علم البيئة كما عرفه أرنست هيجل، يعني أحد الباحثين، بأنه ويعرف الإيكولوجي، بأنه العلم الذي يدرس علاقة الكائنات الحية بالوسط الذي تعيش فيه. وسنجد على أن البيئة أوسع مما يذكره. يعني سأطيل، يعني ستتجاوز بعض الإشارات التي أريد أن أقولها لكم إن بقيت أسرد هذا، يعني ما كتبته حول هذا المنطلق الأول. أن ننطلق إلى المنطلق الثاني وأقول: لقد صار العالم ينادي بلغة القيم العالمية أنها قانون منهجي قاضي على صياغة منظومة خلقية من شأن التحلي بها وضع الأيادي الحكيمة على تشييد مشروعات الإصلاح البيئي. هذا المنطلق يعني أريد أن أبين فيه تطور الأخلاق البيئية في الفكر الغربي المعاصر. الأخلاق البيئية وكيف يعني تطورت عبر 3 مراحل: عناية العلوم الطبيعية ما يسمى العالم الأخضر، علم الإيكولوجيا، وما أدى إلى ميلاد علم البيئة. المرحلة الثانية عناية العلوم الإنسانية، وذلك بمحاولة إدماج القيم في تعامل الإنسان مع مجاله البيئي. المرحلة الثالثة الاهتمام الفلسفي بالأزمة البيئية الذي أنتج فلسفة بيئية تحاول النفاذ إلى عمق إشكال استبحال الأزمة البيئية، وذلك بتحليل أصولها المعرفية راجعة إلى ما هيمن على الفكر الغربي الحداثي من منظور عقلاني
أساسه مركزية الإنسان أو نظرية الجوهرية أنا المفكر والمادة الممتدة ومنها انبثقت الثنائيات عقدة الآلة مقابل العالم والعقل مقابل الطبيعة والذات مقابل الموضوع. إن هذه الثنائيات الإشكالية التي تهيمن على العقل العالمي حاليا ونريد أن نتجاوزه بهذه الرؤية المعرفية القرآنية. فهذا الأساس المعرفي أنتج قناعة مهيمنة وهي جعل مركزية الإنسان في مرتبة أعلى. ونحن يعني أنا في مدخلي قلت لكم نريد أن نجعل مركزية الله في الأعلى، لأن هذه المركزية ستعيد لنا قراءة هذا التاريخ المعرفي الإنساني، بل تاريخنا أيضا تاريخ التراث المعرفي الإسلامي. يعني منحتهم مطلق الحرية في التصرف، يعني هذه المركزية الإنسانية منحتهم مطلق الحرية في التصرف والهيمنة والاستغلال المفرط دون استشعار لأي بعد قيمي من شأنه نقد هذا التعالي في الهيمنة والاستغلال. أنا دون أن يعني أتكلم عن هذه الفلسفة البيئية التي يعني لا أريد أن أفصل فيها، وإنما أصل إلى ما أثمرته هذه الفلسفة من قضايا. لاحظوا يعني تكلمت عن مبادئ 5. الأولى العالم حار. الثانية إجلال الحياة هو قيمتنا المرشدة. الثالثة الوفرة شرط مسبق للسعادة الداخلية. الرابعة الروحانية والعقلانية لا تستبعد أي منهما الأخرى بل تتكاملان. الخامسة من أجل أن نشفي الكوكب يجب أن نشفي أنفسنا. يعني هذه المبادئ ال5 التي تكلمت عنها الفلسفة البيئية من مرجعية الفكر الغربي حينما نقرأها نجدها يعني واضحة من حيث البناء المنطقي، لكن من حيث التطبيق الفعلي لا قيمة لها. والملاحظ الذي ألاحظه وإن كان يلاحظ على هذه الفلسفة البيئية أنها تندرج، لأنها في جملتها تندرج في سياق الفلسفة الطبيعية الداعية إلى تجديد علاقة الإنسان بالبيئة وأنظمتها بوضع عقد اجتماعي بين الإنسان والبيئة على نحو العقد الاجتماعي كما فعل روسو مثلا. فإنها تتحدث عن الأخلاق البيئية التي تتخذ منطلقا معرفي لانتقاد الرؤية الفلسفية السائدة في الفكر الغربي القائمة على المركزية البشرية التي تعتبر البيئة معطى مجالي ومعطى إنساني مستبع على الإطلاق. إذا لازلنا في نفس الباراديم، لازلنا في نفس النموذج المعرفي. وفي الأخلاق البيئية نقد لمركزية الإنسان التي تعتبر فعل الإنسان متصفا بمعايير القيم والأخلاق ما دام محققا للكرامة الشخصية لهذا الكائن دون سائر الكائنات الأدنى. وهكذا تطرح الأخلاق البيئية أسئلة أخلاقية تبتدئ بإعادة النظر في وضع الإنسان داخل الكون، وذلك بإزاحته عن المركزية التي بوأته الفلسفة العقلانية. يعني الفلسفة البيئية مقابل الفلسفة العقلانية، لكن الأساس والمنطلق من الفلسفة العقلانية. من هنا ضرورة تجاوز التحليل التجزئي الاختزالي في النظر للظواهر المدروسة، وذلك من بدء الكلاني أو التفكير الكلاني الذي يركز على إحكام النظر المعرفي للكل وتفسير الأجزاء على ضوئها. تجاوز هذا النموذج المعرفي الذي يقسم الظواهر إلى بنيات غير مترابطة، وذلك باعتماد في الفلسفة البيئية نموذج المعرفة الشبكية. إذا ربما الحمد لله. إذا انطلق إلى المنطلق الثالث الذي هو حل لهذه البيئة التي قد يعتقد البعض يعني هذا على نموذج قدمته يعني من الفلسفة البيئية لإعطاء رؤية لإصلاح ما فسد، ولكن يتبين أنه مؤسس على رؤية غير مكتملة ينبغي تجاوزها، ولا يمكن أن يتجاوز يعني كما قلت إلا بوضع مركزية الله عز وجل في آليات اشتغال العقل الإنساني. آليات اشتغال الإنساني ينبغي أن يعاد لها هذا المكون حتى يعطينا إنتاج معرفي آخر قادر على نقد كل هذه التصورات العقلانية المهيمنة التي أدت إلى هذا الفساد في البر والبحر. الإصلاح البيئي وتأسيس نظرية القيم البيئية من الرؤية المعرفية القرآنية. إن هذا النقد الأخلاقي الذي قدمته الفلسفة البيئية رغم أهميته النظرية والمنهجية قد بقي في حدود الفلسفة العقلانية، وبالتالي بقي ساكنا في الرؤية المعرفية المؤطرة لما يريد أن يتجاوزه، ويريد أن يتجاوز شيئا لكنه يعالجه بنفس المعايير التي أنتجته، وذلك أن استبعاد القيم الدينية المستوعبة للإنسان روحيا وعقليا وعمليا يكشف اختزال الأخلاق البيئية من حيث النظر إلى مفهوم الإنسان وخضوعه لقيم التجربة الواقعية النفعية
وليس من قيم معيارية من خالقه مقصده تأسيس الإنسان في جميع تصرفاته. إن النسق هي القيمية ذات مراكز متعددة لا يمثل فيها الإنسان إلا جزء، وهذا ما ينبغي أن نفهمه في هذا الوجود. أن الله سبحانه وتعالى وكان الإنسان الأرض، ولذا لا يمكن أن نختزل المركزية في الإنسان ولا يمكن أن نختزلها في الأرض، وإنما لا بد من هذه الرؤية الكلية. هي مراكز أيضا في النسق التسخيري، مراكز تستحق المحافظة وحسن التدبير، وكلها تحكمها سنن شرعية وكونية في تصرفاتها في ذاتها ومع الآخرين. قال سبحانه: ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. هؤلاء يجادلون بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. فالتكامل بين المنهج الفهمي والتسخير على أسس الرؤية القرآنية للإنسان يكشف قانونا قيميا جامعا بين الإنسان والأنساق البيئية بمجموع من الأخلاق التي محورها التناسب والتوافق والتوازن والرحمة والعدل والإصلاح والاشتراك في العبودية لله تعالى. هذه الأرض تعبد الله، فكيف لا يعبد هذا الذي يستغلها الله؟ فإذا هذه محاور لا بد من مراعاتها. ويتضمن هذا القانون الجامع بين الفهم والتسخير تأليفا وتعاضدا بين الأحكام الشرعية أو القانون التشريعي. لنا سمعنا أن القانون لا يكفي لوحده، ولكن الجمع بين الأحكام الشرعية وهذا ما يسمى القانون وبين المبادئ المعيارية المسددة للسلوك الإنساني في التسخير بأن لا يطغى ويقيم الوزن ولا يخسر الميزان في التعامل مع الأرض والسماوات. فبهذا التأليف يتميز النظر المعرفي القرآني للبيئة بحيث لا تستقل القيمة عن الفعل الإنساني، بل كلاهما مقصدا شرعيا ولأمر ما. يعني الله عز وجل يذكر لنا في القرآن الكريم مفردة العمل وليس مفردة الشغل. سأنهي بمنهجين لتجاوز الأزمة في ثانية. فتجاوز الأزمة البيئية في الخوف من نفاذ مسخراتها موقوف على الوعي الإنساني بالقيم العالمية التي تقدمها رؤية الوحي للكون. المسخر كله مما يتطلب فقها قيميا للبيئة من خلال مستويين منهجيين: مستوى تنظيري ومعرفي يتضمن بناء علم فقه تكامل معرفي بين علوم الوحي وعلوم الكون، فالكون والنص الشرعي وحيان يرفضان القطيعة المعرفية بل يطلبان التكامل المؤسس على وحدة العلوم ومقاصدها الشرعية وهي الخشية من الله. الثاني علوم تربوية قيمية لا تقصي مصداقية الوحي في بناء العمل التربوي مهما تعددت مداخله المنهجية النفسية والاجتماعية والوظيفية والسلوكية والبنائية، وإنما تقدم رؤية تكاملية وشمولية لأخلاقية الفعل في البيئة. إن هذه بمثابة الأسس المعرفية والمنهجية في تأسيس نظرية علمية عن البيئة قوامها علوم الوحي وعلوم الإنسان وعلوم الكون، أو الجمع بين علوم تبيين الوحي وعلوم تسخير الكون، وهو نظام معرفي متوازن محكوم بناظم معرفي قوامه نسقية القضايا البيئية في رؤية المعرفية القرآنية للإنسان، وذلك من أجل تجاوز فلسفة القيم المنقطعة عن الدين في نصوصه الصحيحة. وأستغفر الله وأشكركم على إنصاتكم وأستمع.